السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحياتي لكم إخواني أخواتي الكرام، مرحبا بكم على قناتكم محمد المغربي. كنتمنى لكم يلقاكم هذا الفيديو في تمام الصحة والعافية وتكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى خير. إخواني أخواتي، إخواني المغاربة الأحرار، ما غاديش نطول عليكم بهذه المقدمة بزاف، إنما هو غادي تشوفوا على قناة عالمية، قناة بريطانيا، غادي تشوفوا المفاجأة الكبرى، الصحراء الشرقية مغربية، على قناة عالمية. صراحة الكراغلة غادي تسطاو، غادي يشوفوا هذا الفيديو غادي يحماقوا. كنتمنىكم إخواني أخواتي تبارطاجيو هذا الفيديو على أوسع نطاق باش يوصل لجميع المغاربة. like ديالكم كتهمني كثيرا، لأن هذه القناة كتعرض لل signal من قبل الكراغلة. الله ياخذ فيهم الحق في هاد العواشر. اخواني اخواتي، ما تنساوش تشوفوا وسط الفيديو بدر مفتاحي يفجر المفاجأة الكبرى، وغادي يعجبكم واحد الفيديو صراحة اللي قمة في الروعة. كنتمنىكم تبارطاجيو على اوسع نطاق في مواقع التواصل الاجتماعي، ونتلاقاو في نهاية الفيديو، وشكرا لكم. انا فيديو صراحة قمة في الروعة ومصداقية، كنتكلموا بمصداقية ودلائل قاطعة على أن الصحراء الشرقية مغربية، أحب من أحب أو كره من كره. إخواني أخواتي، كنتمنىكم تبارطاجيو هذا الفيديو على أوسع نطاق، وشكرا لكم وتحياتي لكم. كان معكم أخوكم محمد المغربي على قناة محمد المغربي، وهذه القناة راه قناتكم، تفاعلوا فيها في التعليقات، بارطاجيو، وشكرا.